أهلا بيكم في جلسة تحليل جديدة. النهاردة هنتكلم في موضوع ولع الإنترنت حرفياً ومجازياً. موضوع فرح كروان مشاكل. بالضبط، الشخصية اللي كلنا عارفينها على تيك توك ويوتيوب. الفرح ده كان المفروض يبقى ليلة العمر، لكنه تحول لفوضى وزحمة وتدافع. وفي الآخر عربية العريس نفسها بتتحرق. القصة اللي على السطح تبان كارثة بكل المقاييس. لكن المصدر اللي معانا النهاردة وهو تحليل دقيق جدا من قناة على يوتيوب بيقدم رواية مختلفة تماما. رواية بتقول إن كل اللي شفناه ده ما كانش كارثة، لأ، دي كانت مسرحية متقنة جدا. ومهمتنا النهاردة إننا نغوص في تفاصيل النظرية دي ونشوف الأدلة الخمسة اللي ممكن تغير وجهة نظرنا تماما. وقبل ما ندخل في تفاصيل فرح كروان مشاكل، المصدر بيمهد لنا بقصة تانية مهمة قوي في عالم صناعة الترند، قصة اليوتيوبر أحمد حسن. أيوة، المصدر بيفكرنا إزاي أحمد حسن ظهر في لايف وعربيته المرسيدس الجديدة بتتحرق بالكامل على الدائري. أنا فاكر المشهد ده كان درامي جدا ومأساوي جدا، لكن بعدها بكام يوم بس ظهر بعربية BMW أحدث وأغلى. المصدر بيقول إن التحقيقات بعد كده كشفت إن الحريق كان متعمد. القصة دي بتحطنا في الحالة الذهنية الصح، يعني في اقتصاد الانتباه. الكوارث المصورة ممكن ما تكونش كوارث حقيقية. بالظبط، ممكن تكون أصول استثمارية. ده مدخل مهم جدا، بيغير العدسة اللي بنشوف بيها الموضوع من يا حرام لطب إيه الهدف. طيب، خلينا نبدأ نفكك نظرية الفرح. الدليل الأول اللي المصدر بيقدمه ليه علاقة بالبنية التحتية للفرح نفسه، أو يعني غياب البنية التحتية المتعمد. إزاي؟ بصي، الموضوع فيه 3 عناصر. أولاً، حجم القاعة. كانت قاعة صغيرة نسبياً، يعني أقصى حاجة تستوعبها من 400 ل 500 شخص. تمام. ثانياً، الدعوة. مفيش دعوات محددة. كروان مشاكل كتب على السوشيال ميديا إنه عازم مصر كلها، فنانين وصحفيين ومشاهير. دي لوحدها وصفة الكارثة اللوجستية. أكيد. لحظة بس، مش ممكن يكون ده مجرد سوء تقدير فظيع؟ يعني شخص اتشهر فجأة ما عندوش أي خبرة في تنظيم الإيفنتات وحب يعمل فرح كبير بس فشل. ده احتمال منطقي جدا. أصل أحياناً يعني قلة الكفاءة الشديدة ممكن تبان كأنها مؤامرة. صح، ولو بصينا على العنصرين دول بس كنا هنقول إنه فشل تنظيمي. لكن العنصر الثالث هو اللي بيرجح كفة التعمد، اللي هو الأمن. مفيش أي شركة أمن خاصة، مفيش جردات على الباب، والأغرب مفيش أي تنسيق مع قسم الشرطة اللي على بعد 10 دقايق بس بالعربية. دي غريبة فعلاً. أي حد بيعمل إيفنت فيه شخصيات عامة أول حاجة بيفكر فيها هو التأمين. غياب التأمين التام ده بيحول الإهمال من مجرد غلطة لهدف. والهدف هو الفوضى نفسها. بالظبط، الهدف هو خلق حالة تدافع وزحمة محدش يقدر يسيطر عليها، واللي هتكون هي نفسها مادة دسمة للتصوير والانتشار. فهمت، يعني الفوضى ما كانتش نتيجة جانبية، دي كانت هي المنتج الأساسي. بس بناء الدراما زي ما المصدر بيقول ما ابتداش عند باب القاعة. لا طبعا، وده الدليل التاني، المشاكل المفتعلة اللي حصلت قبل الفرح. إيه اللي حصل؟ قبل الفرح بكام يوم فجأة ظهرت خلافات علنية وحادة جدا بين كروان مشاكل وأعمام العروسة. والمشاكل دي متثبتش في القعدات العائلية. لا طبعا، دي اتذاعت واتنشرت على السوشيال ميديا وبقت ترند لوحدها. الناس كانت بتتابع بشغف، هو الفرح هيتم ولا هيتفركش؟ كأنهم كانوا بيتفرجوا على حلقة مسلسل، حلقة ما قبل النهاية. بالظبط كده. وهنا المصدر بيستشهد بمقولة الكروان نفسه قالها في سياق تاني خالص: أنا عايز أطلع ترند وأنا أعلمكم تطلعوا ترند إزاي. لما تحط الجملة دي جنب الخلافات العائلية العلنية بتبان كأنها اعتراف صريح بالنية. أكيد، المشاكل ما كانتش سبب ممكن يبوظ الفرح، دي كانت جزء من الحملة الترويجية للفرح اللي هيبوظ. تمام، يعني المسرح اتبنوا بعناية، تنظيم فوضوي ودراما عائلية مسبقة. لكن الدليل الثالث بالنسبة لي هو الأقوى، لأنه بيضرب فيه صميم معنى المناسبة نفسها، إن مفيش كتب كتاب. بالظبط. دي النقطة المحورية في التحليل كله. في ثقافتنا المصرية والعربية، يعني بغض النظر عن الخلفية الاجتماعية أو الدينية، الجواز ليه ركن أساسي، عقد القرائن الرسمي. أيوة، الكتب كتاب، ده الإجراء اللي بيدي شرعية للعلاقة كلها وللاحتفال اللي بعده. العرف والتقاليد والدين بيقولوا العقد الأول بعدين الاحتفال. استني عشان أوضح.
يعني الحفلة بدلت والمزيكا اشتغلت وحمو بيكا طلع يغني والعريس والعروسة على الكوشة، كل ده من غير مأذون؟ ده اللي المصدر بيأكده بشكل قاطع. مفيش مأذون في القاعة، مراسم كتب الكتاب متعملتش أصلاً. دي مش مجرد تفصيلة منسية. لا طبعاً، ده الحدث كله. تخيلي حفل تخرج من غير شهادات، أو ماتش نهائي من غير كاس. غياب المأذون بيحول المناسبة من فرح حقيقي حصل فيه مشاكل لتصوير مشاهد احتفالية. حقيقي مفيش أي مبرر منطقي إن حد يبدأ يرقص ويغني في فرحه قبل ما العروسة تبقى مراته شرعاً. مستحيل. النقطة دي بالذات صعب تتبرر بالإهمال، ده قرار واعي. وده بيخلينا نشوف كل اللي حصل بعد كده، خصوصاً مشهد حرق العربية بشكل مختلف تماماً. أكيد، لو قابلنا إن اللي كان بيحصل ده تمثيلية، يبقى مشهد حرق العربية ده مش حادثة، ده بقى مشهد النهاية في السيناريو. والمصدر هنا بيحلل المشهد ده بدقة جدا. أولاً الفاعل اللي ولع النار هو أخو كروان مشاكل نفسه. ثانياً الأداة شمروخ. ثالثاً الفعل ولع الشمروخ جوه العربية وحطه مباشرة على كرسي العربية القماش. المصدر كمان بيتكلم عن تفاصيل تقنية للشمروخ نفسه، صح؟ أيوة، ودي نقطة ذكية جدا. الشمروخ بيولع لوقت قصير قوي، دقيقة ونص، دقيقتين بالكتير، والشرار بتاعه مش قوي كفاية إنه يولع حريقة كبيرة بسهولة إلا لو اتحط على حاجة بتولع بسرعة. وهنا بتيجي الأسئلة المنطقية. بالظبط. ليه حطوا على الكرسي القماش؟ ليه ما رمغوش على دواسة العربية الجلد اللي غالباً كانت هتطفيه؟ والسؤال الأهم، ليه ما حدش بما فيهم أخوه اللي حطه طلعه ورمى بره؟ كان عندهم وقت كافي جدا. طبعاً. بس برضو في حالة الفوضى والذعر والزحمة الناس مش بتفكر بمنطق. يمكن كانوا في حالة صدمة، يمكن هي فعلا فوضى حقيقية خرجت عن السيطرة. وده اللي صانع المحتوى بيعتمد عليه، إن المشاهد هيفسرها على إنها فوضى عفوية، لكن المصدر بيربط التجاهل الغريب ده للحريقة بالأدلة التانية. وبيضيف ملاحظة مهمة، ملاحظة حاسمة. مع وجود عشرات الصحفيين والمصورين والموبايلات اللي بتسجل كل لحظة، إزاي شخص واحد ما قدرش يجيب طفاية حريق من القاعة أو من أي عربية ويطفي النار وهي لسه في أولها؟ الاستجابة الجماعية كانت التصوير والمشاهدة. بالظبط، مش الإنقاذ. السلوك ده بيقول إن الحاضرين أو على الأقل الدايرة القريبة كانوا عارفين إن ده جزء من العرض. الهدف مش إطفاء النار، الهدف هو تصويرها وهي بتاكل العربية. تمام، انتهى العرض، الفرح باظ والعربية اتحرقت. نوصل للدليل الخامس والأخير، وهو اللي حصل بعد ما الدخان راح. ردود الأفعال والتصريحات. بالظبط. هنا كل الخيوط بتتربط. أولاً كروان مشاكل طلع لايف بعد الحادثة على طول وبيقول وهو متأثر إن موبايلات العيلة كلها بما فيها أجهزة آيفون غالية كانت جوه العربية اللي اتحرقت. التصريح ده يعني مبالغ فيه بشكل لا يصدق. مين بيسيب كل موبايلات العيلة في عربية واحدة في فرح؟ كأنه سطر مكتوب في سيناريو عشان يزود حجم المأساة. ده اللي المصدر بيلمح له، لكن النقطة اللي بتكشف كل حاجة هي رد فعل الطرف التاني، أهل العروسة. أعمامهم. أيوة، أعمام العروسة اللي كانوا من كام يوم في خناقة معلنة معاه، والمفروض إنهم غضبانين عشان فرح بنتهم باظ بالشكل المهين ده. ظهروا وعملوا إيه؟ طلعوا لايف بعد الكارثة المزعومة، وبدل الحزن أو الغضب كانوا بيضحكوا وبيهزروا مع آلاف المتابعين. ده مش سلوك عيلة بنتهم اتعرضت لموقف زي ده أبداً. لا طبعاً، ده سلوك شركاء في خطة نجحت. وفي تفصيلة صغيرة أخيرة المصدر ذكرها عن التجهيزات جوه القاعة نفسها. صح، ودي بتدعم فكرة إن الفرح ما كانش متخطط له يكمل أصلاً. القاعة ما كانش فيها بوفيه عشاء أو حتى مشروبات كافية للمعازيم. يعني الخطة كانت مجرد تصوير مشاهد معينة وخلاص؟ بالظبط، مشهد الدخول الفوضوي، مشهد الرقص على المسرح، وبعدين مشهد النهاية الكارثية، والكل يروح. مفيش نية الفرح حقيقي. إذن لما نحط كل القطع دي جنب بعض، الفوضى المتعمدة، الدراما المصطنعة، غياب كتب الكتاب، حريقة العربية المريبة، وبعدين ردود الأفعال غير المنطقية، الصورة بتبقى واضحة جدا. الصورة اللي المصدر بيرسمها واضحة. اللي شفناه ما كانش مأساة عائلية، دي كانت صفقة تجارية ناجحة. ما كانش فشل، ده كان نجاح باهر في تحقيق الهدف الوحيد، تصدر الترند بشكل غير مسبوق. الخسارة المادية سواء تكاليف الفرح أو العربية كانت استثمار محسوب،
والعائد هو ملايين المشاهدات وزيادة ضخمة في المتابعين. وضمان البقاء في دائرة الضوء. أكيد. المصدر بيتوقع إننا هنشوف ثمار الاستثمار ده قريب جدا. كروان مشاكل هياخد عربية جديدة هدية، وهيتعمل له فرح تاني أفخم، وهيفضل بطل القصة لسنة جاية. يعني هي عملية مقايضة حديثة تضحي بسمعة حدث واحد قصير مقابل استمرارية الشهرة والانتباه على المدى الطويل. عملة النهاردة هي الانتباه، وهو دفع ثمنها عربية. ده جوهر حجة المصدر. والموضوع ده كله بيسيبنا مع فكرة أخيرة نتأمل فيها. اتفضلي. في العصر اللي ممكن فيه نحول المشاهدات والنقرات لأرباح مادية حقيقية، فين الخط الفاصل بين الواقع والأداء، وبين الحقيقة والتمثيل؟ وكمستهلكين للمحتوى ده، إيه مسؤوليتنا؟ بالظبط. هل بمشاهدتنا وتفاعلنا مع الأحداث دي بنبقى إحنا الممولين الرئيسيين للمسرحية الجاية، وبنساهم في محو الخط الفاصل ده تماماً لحد ما نبقاش قادرين نميز؟